راح اصبغ وحدي واجهة البيت. واني راح اصبغ كل البيت. اني ما اعرف اشتغل بس بالمرجان. واني ما اشتغل بس باغلى الاصباغ. شفت الشغل الزين؟ لا، انا شغلي يبين ورا كم يوم. هاي شنو؟ صاير بالالوان. حنا دمان لو صابغ بالمرجان. بالمرجان تدوم الالوان.